بسم الله توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله بدينا وعلى النبي صلينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وآل سيدنا إبراهيم إنك الحميد المجيد. إن شاء الله فيديونا اليوم مش ينول رضاكم ويعجبكم الكل. كما تشوفوا هكايا هذيك في البياسة، نحن نقولوا البياسة اسمها هذيك، وين المدخل بتاع الأسواق، وهذا المدخل بتاع نهج جامع الزيتون، نهج ال artisanat، يبيعوا فيه كل شيء تقليدي معناها و artisanat والكل معناها حاجات باهية. هبطت أنا وسعاد أختي، ها هاكا سعاد ونجوى، هبطنا عملنا دورة وعملنا الدوليشة هكايا، حبينا نخرجوا مع بعضنا ومشينا عملنا دورة، تقابلنا في تونس. هكا تشوفوا نجوى هكا تشوف المحارم، نجوى راهي هي اللي هكا يعني هذيك كيما تعرفوا نجوى أختي مستانسة بالتليفون تشد هكا في تونس. أنا شيء ما نجمتش نتعود معناها إني نشد التليفون في يدي ونصور، ما صعبت علي، ولت خذات من عندي هي التليفون، قالت لي هات تو نصور لك أنا. حاسي وخيال نحنا ما بيناتناش أنا ولا نجوى ورانا واحد، ما عناش، وسعاد أختي زاد ما عناش حاجة اللي معناها باش نفرقوا ما بينات بعضنا. إن شاء الله ربي يفضلنا لبعضنا وربي يخلينا يفضل لنا سعاد أختي، ربي يفضلها لنا إن شاء الله، تبقى ديما تاج فوق روسنا يا ربي. هاكا هو هاكم كما تشوفوا معناها كله هاكم باش تفرجوا فيه الفيديو، الكل معناها حاجات artisanat، كلها حاجات تقليدية، كالجبايب والحاشاكم وشلايك كله artisanat. ثنية كاملة معناها من اللي دخلنا نهج جامع الزيتون وانا ونجوى نسألوا آمنة ومنيار وصونا على الشرك بتاع البنات والأولاد يلبسوا فيهم، تحبها فيها خريطة فلسطين. من أول نهج جامع الزيتونة للي خرجنا للي مروحين، كل نصبة ولا حاجة تعرضنا نسألوا ما لقيناش، نلقوا كان معناها خريطة تونس أكاهو، أما بتاع فلسطين ما لقيناش. حسيب هكا هو. إن شاء الله معناها إن شاء الله نتاو نهار تو لازم باش قدرة ربي نلقى لها أنا آمنة إن شاء الله، أكيد نلقى الآمنة، مش ناخذ واحدة الآمنة وواحدة المنيار، إن شاء الله بقدرة ربي نلقوا لها خريطة فلسطين بحول الله. هكا هو. هذايا فيديونا اليوم والله، ومشينا معناها درنا ومشينا فطرنا لبرا وعملنا جو باهي هكايا أنا وإخواتي، وإن شاء الله ديما ملمومين في الخير والسلامة يا ربي. وإن شاء الله الفيديو هذا يعجبكم، خليته لكم كما هو معناها ديما دوبا ما عملت المقدمة هذية هكا هو. ما حبيتش معناها نقص في الصوت، خليته كما هو، كما نمشوا نصوموا ومعناها نسألوا على الأسوام والكل. إن شاء الله يعجبكم فيديونا هذا وتكملوا به، معناها كملوا معايا، تفرجوا في الفيديو، تفرجوا في بلادنا، تفرجوا في خيرات بلادنا، وإن شاء الله عندك ما نغيبش خريطة عليكم. فلسطين شركة وتكملوا بقية الفيديو للآخر إن شاء الله. مش لقينا زوز كيف كيف كانوا لقينا. بسم الله السلام. بيع ذهب. هذا محلاه زادة بريا، حتى الغرزة نتاعو أخشن هذا. هذا حتى الغرزة أي ضاوي يعني. قدام منا هذا الجري. زربية؟ هذيك 280 دينار. قداش الكيلو؟ 3 متر على متر ونص. وعندي زوز ونص على متر ونص. لا هذيك مخدومة خدمة يد. من بعيد. متر ونص. فما هذوما زاد الألوان. عندك هكا. مش نفس ال qualité. لا لا مش نفسها، ما موديل اخر. هذا على قداش هذا؟ هذه زوز ونص على متر ونص 190 دينار. وهذه ثلاثة. تحسوا شوية. اي تاع standard صغيرة، هما ثلاثة على زوز باهي وافية. ثلاثة على زوز. زيرو كارتين برك. هذا كيف كيف زاده؟ هذيك manuel مخدومة باليد، هذيك زوز متر على متر ونص. زوز متر على زوز متر على متر ونص، وعندي ثلاثة على زوز. زاد كعبة واحدة. نتاع بين دهونات ولا بين ابناك تجيب بالضبط هكا. مش فرش كبير. لا لا، هذه كيف كيف زاده 190. لا، اي تكتيكه مش تروتيس. هي وحدها. اي وحدها. بينا ولا حسب؟ مش نفس السن هذه. لا لا، مش كبير، هذا باليد. هذه باليد. هذا على قداش تو؟ 220. اغلى. لا محلاه. double face. ربي يجيب القسم وربي يسهل. Angela. طريقة تونس. جبت لك حتى كيما هكا. شكون؟ البنات الكل جبت. البنات يلبسوا فيهم بنات. لا لا، الكبار ما جبتش. سعاد والبنات، بنات الهادية هكايا جبتهم انت. اسألوا عاد اسألوا. عندك شك في خريطة فلسطين؟ خريطة فلسطين ماشي. قداش منه؟ 70. السلام عليكم. شكل ال veste خشبية صديقة style اللي حبوا صديق 70 السوق. والله ما حناش منه، قال لي فيها الألوان قد ما تحب. أي style اللي يحبوه في ال artisanat. السلام. ولدني قالت لي تحط في المفتاح، قلت لها صعيب بزاف. عندك فيهم خريطة فلسطين سلاسل؟ تلقاهم فوق. موجودين. عايشك يا حمد. تلقاهم أول واحد يقول لنا الأخرى صوف، هذه القماش 45، الأخرى 70. ها؟ ديما الجيلي. لا لا، على صديق يحب حاجات فازات تاع artisanat محلاها. انا قاعد نلوج على الانترنت. انا هنا يجي هو بحذايا مش بعيد عليك. 5000. حلال الخضراء. قد ايه القفة الصفراء؟ على الداخل. نحب ناخذ لها كاس. شنو؟ كصديق شرا كاس اخر ما عنده. شو ال série كامل محلاها نتاع القهوة غادي كذا. قلت له اعطيني الكاس الاخر تاعك، ما حبش يعطي، قلت لها نشري الكاس. هي خذي لها منها وعندهم موديلات مزيان. هذي الكبار ها تدخل شو محلاها. خذت منهم هذه هكا مزيانين. شفت service كامل. ثم ها فنجان بركة زاد هذا محلاه. حتى هذا شباك عادي. شو هي تشرب برشا قهوة؟ شو هذا يا زاد؟ هذا معاه سكرية. هذاك سكرية. ايش عليه؟ قدام قدام. كيما هما 30. وهذا بسم الله عليك 15. وهذيك 20. 20. هذيك 20 وهذه 20 زادوا 25. 5. بالخمسة هذيك. 5. هذا موديلات فيه. ولا تحبي تعملي طبق وتحطي فيه واش تحبي. والبراد على قد هذاك série مع بعضه. لا لا انت تحبي. براد قداش وحده مثلا؟ براد 20. هذاك على قداش الكبير هذا؟ ها؟ هذا ب20. هذا 20. والمدور ب15. هذاك فنجان كبير وواحد فما صغير كان تحبي هكا ب12. فنجان صغير وصحن صغير. خذوا له خذوا. شكون؟ سؤال آمنة. صديق البارح خذا فنجان اخر هاك الفناجل الباهي. هاي ما يسالش خليه يعرفوه. صديق ما حبش يعطي الكاس لاخته. قالت له اعطيني كاسك القديم، قال لها لا. قلت له انا امك نشري لك، هو ما يشري لكش. ديما المدور. عجبني تاع قهوة الصباح هذا كبر يحبه. انت يحب لك مع بعضهم خاطر ساعات تفطروا مع بعض. لا انا كل واحد وكاس ما نشفرت كبر هذاك علاش انا نشري ديما. محلاهم حتى كسنتي ذوك مزيانهم تاع المغرب. باش نقول له صاحبك جاته البلدية باش ترحله. ما نعرفش عنده رشوة ولا ما ال restaurant اللي هيدا كبرت عليهم بنت كبرت عليهم. نلقاهم بحذاه الجماعة الكل، لكن جاء المعلم اللي جاء ومعاه سلام المتصرف نتاع البلدية ومعاه ثلاثة ولا اربعة اخرين. سامحني مدموزيل، عندكم سلاسل فيهم خريطة فلسطين؟ قال له صار ماكش انت وعندك رخصه ولا ما عندكش؟ قلت له قال له ما نعرفش. تو نكلم السيد. شو انا ما نعرفش عليهم. عندها من يارو شراهم من الحومه غادي بالضوء هذايا، خذاهم بالضوء. لا هذه من غير ضوء. زوز عجالي نتاع موتور ولا شنو؟ وضخمها هاك المدة نحن البرويطه وعملها بال inox وعملها بكذا وتتسكر وتتحرك ولا واحد جاو نحوها له وقت نحو النصابه رجع البرويطه القديمة. ما نعرفش ايش عملوا معاها. قد هذوما؟ 5000 يا مدام. 5000. تبع شكون؟ قداه كولار هذه؟ 20. نانا نانا شو هذا محلاه؟ شنو برشلونة العروسة. تو نعملها. اطلع ردي. ها ما غادي فما شنو؟ سامحني، عندكم سلسلة تبدا فيها خريطة فلسطين؟ حسيت هما عطا وعدت تقمرنا حويجة. ليه انت من مكان؟ هذه جينا قبل عايدة. بيع ذهب، بيع ذهب شريوه. ما يحب انت. سيبور سيبور كيفاه؟ سلام، عندكمش سلسلة فيها خريطة فلسطين؟ ماشي، تعرف شكون هنا يبيع فيهم؟ طالبين فلسطين، تو وقت فلسطين هكا. انا كنت باش نعمل بلاره، قال لي من غير لازم بلاره. نعمل بلاره. تفضل على السمع. مدام تفضل. قداش منه؟ دوك 65. 65. قداش قياس؟ جربيه. قداش قياس؟ 180 على 90. 80 على 90. ثم كبار 3 على 2، ثم 2 على متر ونص. مشيت باش تشوفها. عايش. قداش منه؟ 36 دينار. فما الموديل هذاك وفما موديل الطفلين. كيف كيف راس السوم هذا ولا كيف كيف؟ حسب ال 25. هاكم عندك فرق. ان شاء الله بس. اسبانيا عندهم الدار. لا ما نعرف. عارفه السعودية تهرب. كيفاش كان نحب نقدرك تنقدرك. خاطر نقولوا يثبت normalement. هاك قاعدة تستنى، تمشي وتوقف تستنى. يا معتاد. شوف هذا، السلام عليكم. اسمع البركة ما تمسش، خذ خاطرنا على الاقل. تفضل. عمي طلع خذ خاطرنا. البركة بركة مساج، ما خاطر خاطر. القسم ان شاء الله. خذ خاطرنا شي حاجة. شوف عمرو. سامحني، عندكم شكل سلاسل فيهم خريطة فلسطين؟ هذا شيخ. سلسلة نمراوي. لا، كشكول. سلسلة. هو كشكول هيك حاجة عنده. ها؟ موصينا بالذمة. بس كنت طالعين سنين هذا. هذا نهج الغرباء. تويك كملنا الفيديو وإن شاء الله يكون عجبكم، وكملنا دورتنا نحن في تونس، وتويك داخلين restaurant هذا في المدينة العربي الداخل بالكل، والله نهج الغربال اسمه هكا سميته نجوى. إلى اللقاء وفي وديعة ربي، ونتقابل في فيديو آخر ما خير إن شاء الله.